السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي قناة خديجة نيو. اليوم درت لكم بيتزا عائلية، درتها بواحد الكونتيتي كبيرة. هاد الفيديو راه كنت صورته شحال هادي، ويلا كتاب باش ندير له المونتاج ونلوحوه باش تشوفوه معايا وتبعوا معايا المقادير ديال هاد البيتزا وطريقة التحضير ديالها. لتحضير بيتزا عائلية نحتاج إلى كيلو دقيق، ملعقتين زيت زيتون، ملعقتين زيت عادي، ملعقة كبيرة ديال الخميرة، ملعقة ديال سنيدة، وعندنا هنا ملعقتين ديال حليب مجفف أو غبرة، ملعقة كبيرة ديال الزعتر، وعندنا هنا الملح كنديروه حسب الذوق. وغادي نعجنوا العجين بالماء دافئ. ناخذوا المقادير كلها وكنبدا نخوي فيها مع الدقيق بحال هكا. كنخويو كاع المقادير ديالنا في الدقيق الا الزيوته بحال هكا. عاد كندير الزيت العاديه الروميه بحال هكا، كندير تقريبا 2 المعالق ديال الزيت البلديه زيت الزيتون، وكنبدا نعجن فيها بسم الله بالماء دافئ. هذه راه عجانه ديال بلاستيك ديال مدام ميكا ديال المانيا، راه غاليه، كتخلي العجينه رطيه وغزاله في الخدمه، كنخليها ديما ترتاح فيها. من بعد ما كنجمعوا العجين ديالنا بحال هكا في العجانه، كنخليوها ترخف واحد نصف ساعه، عاده كنبداو نكوروها ونسرحوها في اللاطه ديالها. البنات كيف ما كتشوفوا معايا كنسرحها بحال هكا في اللاطه، وباقي مازال 2 لاطات اخرين دايرين، كنتقبها بهذا الشكل، عاد كندخلها الفران. وهذه حتى هي كنتقبها بهذه الطريقه. تقبها كلها باش ما تجيش غليظه، كان يطيح لي بوحدها. شوفوا معايا هذه هي اللاطه الاخره حتى هي كنتقب فيها. انا حيت في دار اختي درنا 3 لاطات عزيز على الذوق، غدي بيتزا مرات خويا كلشي ذوق، قالت وحنا ناكلو فيها. كما كتشوفوا معايا البنات كل واحد باش ما بغى يعمرها. بحال هنايا لاباط درناها حتى طابت نص طيبه، عاد درنا لاصوص، كاين العزيز عليه كاشير، الزيتون مقطع، فليفله كيف ما كتشوفوا، طونطام وفرomage موتزاريلا. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي البيتزا ديالنا العائليه. ها هي الاخرى حتى هي نفس الشيء، هذيك كثرت فيها الفرماج بزاف، اللي بغى الفرماج بزاف ياخذ. فيها 2 الانواع ديال الكاشير، واحد حار وواحد لانشون، والزيتون مدور مقطع كيف ما كتشوفوا، فليفله، بصيله، لاصوص، فليفله بالانواع، ها هي حمراء كاينه خضراء، قطعه رقيقه، والزعتر من الفوق.
كتجي رائعه ولذيذه وعائليه. وكيف ما كتشوفوا معايا هذه هي البيتزا الاخرى، جات تبارك الله غزاله وبنينه ولذيذه. هذه عامره فرماج بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي البيتزا اخرى، جات زوينه وعامره بالفرماج وجات لذيذه تبارك الله. واحد لاباط بيتزا هوت، لاباط ديالها غزاله فنه. البنات بغيت نوريكم واحد الحاجه مزيانه للضفران وما فيهاش شي ريحه خايبه، بالعكس فيها ريحه زوينه. وها نتوما غتشوفوا النتيجه ديال الضفران ديالي. انا عندي مشكله كتشوفوا في الجناب، يعني عندي دوك الشناتف وهذا كيضروني في يديا بزاف. وانا نهار وما طال وانا يديا في الماء، في الماعن، في التسياق، تيدو، جافيل، لي برودوي، نهار كله انا فيه. وضفيراتي كيتهرسوا ليا بزاف. ولكن دابا شوفوا غير 15 يوم الحمد لله كيف ما كتشوفوا بداو يطوالوا ليا شويه. وهذا اللي ما كنحكش عليه الحامض، هذه هي الحاجه اللي كتخلي الضفران كيقساحوا، كتعطيهم واحد الحيويه، وكتحسي بضفيراتك اللي عزيز على الضفران. وهذا انا رغم ذلك راه ما تربيهمش. شوفوا حتى عندي هاد المشاكل ديال مع الشقا، كنشقى بهم بزاف وبعض المرات ما كنديرش الليقات. وهذا يعني كيتهرسوا ليا بزاف، كنضل نهار كامل وانا في الماء والتيدو جافيل والماعن طياب. هذا ما كنحكش عليه الحامض، هانتوما كيف ما شفتوا. ولكن هادو كنحك عليهم الحامض، هانتوما شفتوا النتيجه. والحامض راه فيتامين سي وفيه فيتامينات اللي هي معروفه. زائد واحد الحاجه، ان الحامض ما فيش ريحه خايبه بحال الثومه. يعني الثومه حتى هي كتقصح الضفران وكتحيد هذا المشكل ديال الجناب ديال الشناتف وهذا، ولكن ما الريحه ديالها كتكون شويه مجهده. هذا هو اللي وكنتمنى هاد الافاده ديال الحامض للضفران تستافدوا منها وتجربوها البنات، تكون ان شاء الله النتيجه بحال اللي شفت انا، حقاش كيتهرسوا لي ضفراني بزاف ودغيا.